طبعا والله يا جماعة، هاي السنة الشركات ما شاء الله مدللتنا، يعني الالعاب وحده ورا اللخ. يعني هاي اول سنة هيك تجي علي انه الالعاب موجوده، والحلو انه جتي بوقت حلو، يعني انا مبلش القناة هسه، راجع القناه، هم من بدأوا يرجعون ينزلون العاب براس احد. صار لي يعني سنين متابع، ما العب بس متابع العاب تلعب النفس، بس هسه لا، هالسنة العاب كلش قوية راح تنزل. مع العلم يعني اكو ناس كانت هواية منتظره GTA، GTA سحبت على سنة 2026. ما عليه، راح تنزل لعبه تشبه GTA من نفس المطورين مال الشركه، همين مثل GTA، راح تنزل قريبا بعد تقريبا شهر، فهمين راح نلعبها ونشوف. yep، اليوم جايب لكم يا جماعة لعبه بسيطة صراحه، حتى راح العب نسخه ال demo. هي موجوده، تقدر تشتريها، بس انا بس راح العب نسخه ال demo لانه اجمع فلوس. اكو العاب وايد اريد اشتريها، فدا اجمع فلوس الها، ما اريد اصرف فلوسي على يعني العاب اجربها وفي مان الله. فاليوم راح نجرب هاي اللعبه، اللي يحبها يعني يقدر يشتريها، وجزء يعني انا اذا اقتنعت بيها كلش يعني نشتريها. ما نطول عليكم. بشكركم على التفاعل الخرافي اللي صار على الحلقة مال ARC Raiders. انا كنت اقول ARC، ما ادري ليش يعني. ف ARC Raiders التفاعل مالته كلش خرافي كان، عاشت ايدكم، وحاولوا انه تسوون التفاعل بكل مكان، يعني علقوا بكل مكان، like بكل مكان، مو بس على لعبة. مع هذا نشكركم على التفاعل الرهيب. ما اطول عليكم، خلينا ندخل اللعبة. قبل ما ندخل اللعبة، like، اشتراك، share وتعليق. حاليا احنا وياكم من داخل اللعبة. صراحة يا جماعة، ما فهمت شنو هاي اللعبة. يعني هي سيارات تصلحها وتسوق بيها، وعلى غفلة شفت ناس شايلة AK وترمي على زومبي. شنو السالفة؟ ما افتهمت. فلهذا السبب صار عندي فضول انه اجربها. قلت لكم راح اجرب النسخة ال demo، اللي هي يقول لك فد شيء صغير من اللعبة، ماخذه جزء بس عم تجربه. فانا اشوف هذا الجزء ان شاء الله يكون كافي عم نفتهم اللعبة ونشوف. فهنا عندي multiplayer بيها، يعني شيء حلو انه اكو multiplayer، تقدر تلعب ويا جماعتك. في طالع اكو ناس تقدر ت join وياهم وتلعب، تلعب لحد اربع لواعيب. انا بالنسبة لي لا، راح العب سولو وراح اختار العالم واقول له okay. من هسه بس دا يقول لي اشتريها اشتريها، حطها على السلة مالتك المفضله. لا، لن ادفعه. بعدين نقول له start. okay، finish. حلو، هسه بدينا. هاي يابا، بس دقيقة، خلي شوية اعلي load شوية. كيفه؟ في شوية موسيقى. okay، هذا بيتنا. طبعا تلاحظون المشي مالتها. يقول لك هنا take. طبعا الحلو انه انت تعدل السيارة مالتك وتصممها وتضبطها. شوف هسه هاي سيارتنا يعني مشرقعة، راح اسوي لها سوالف حلوة. هلو، اجانا اول ما ادري شو اسمه. المهم شيل هذا شمرة. شنو هاي؟ لا ما شمرة. الله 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 يا معود، بنزينات. اخ الله، شنو هاي؟ حبيبي والله كافي ولك. شنو دخل جوا القاع وينزل. okay، مو خوش بداية يا جماعة. زين، هل هذا اقدر اشيله يا يابا؟ هذا شو اسمه؟ اللي يعرف اسمه خلي يكتب لنا بالتعليقات، خلينا نشوف جيل هالوقت تعرفون اساميهن هذني. هذا البرتقال، هذا الكيلو يعني تشاكوش، اكيد واحد منكم انشمر عليه، واحد من ابوه من اخوه، شغلة عادية. هنا عندنا البنزينات يا عيني. شلون؟ دقيقة، هذا حطه هنا دقيقة. نحن شوف هاي تسوي لها open، حطها هنا، هاي تسوي لها open، بعدين تجيب البنزين. ايوه، يعني لعبة مساعدتني صراحة. طاولة كله ما اتعامل اني، يعني اذا مو بسيارتي هيجي تزوع بنزين ما امشي بيها. هذا وخره هسه سده، بعدين رجع هاي حطه هنا. حلو. او شنو هاي؟ دايما من دا يجي المي؟ والله شلون بلوه. خربنا اللعبة يا جماعة. ما عليه ما عليه. خلينا نشوف ايش عندنا مفتوح. يعني هسه اول شي احنا لقينا الباب، هاي باب اللخ لقيناها، حلو. شنو هاي السيارة مالتي راح تصير ميكانو، كل باب شكل لونه. اي بابا راح تظل تنزل علي. عادي شنو جريكان شي سحاب ما تخلص. اي كسحاب اللعنة. شلون راح اجيبه هسه هذا؟ انا اقول لكم جيب واحد هنا. ثواني، شوف يابا، اذا صارت هاي راح احبها للعبة. اذا ضبطت هاي يعني احتمال. لا ما عندي فلوس. ايوه دقيقة اريد. ها يا معود، لا ما ناقصنا واحد لاخ فوق يصير. ايه عافية، علق ولا تصير فوق. إيه. ما اجي. المهم أنا تعبت نفسيتي هاي السالفة، ما عاد اعرف خلي تولي. اكو باب اللاخ شفنا هنا ودعامية ويعني سوالف هواية، فانا حضبطها هسه ونشوف ايش راح نقدر نسوي. لا ارجع لك اياها فابريكا لو المهم ما عليك، اللغة عندي واقعة. فابريقة، هي فابريقة. شوف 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 الحلو الثاني اني نسيت امسح من برا يعني من جوا، راح احتاج اعيده. امشي تطلع انه سيارتك نظيفة حتى لو مزنجرة ومنعولة بوبون متنظفة. تقول اني سويت اللي علي بس الوقت يا عيني. هاي هنا ماكو جامة، وهذا الحلو من ما تلقى جامة يعني ما تحتاج تنظف، وهذا شيء جميل انه ما عندك جامة. ايوه والله رجعتها بلادي. رجع لهاي هنا، اجيب هسه هاي. شوف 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 تاخذ جلفه. حتى الزنجايه وقع بجلفه واحده. ما اتعامل انا بابا، انا انسان عملي، ما اقعد زنجايه عندك بلا شو اسمه جلافه، وقع لك اياها بالفرشه، وقع لك اياها كله الزن، وقع لك السياره تخبل. بس هنا هاي الظاهر طخه، هاي دعمه، هاي راد على البارد نضبطها زين. بس هذا كله شو هاي ما تجدف. ولك خزيتينا فضحتينا، صار لنا ساعة نفيك واني بالاخير ما تعرفين توقيعي. هاي الظاهر بس شنو لكم هاي صارت عمي كل شي ماكو. هنا عندنا اتوقع مي، فانا حاحتاج احط مي للهذا مالتي. شيل هذا، جيب هذا full. هو يقول لك اخذ 5 لتر، انا اعطيت 4 وشوية. يعني انا بالمي عادي امشي بدون ما فوله، يعني طبيعي احب امشي بدون ما فول المي مالتي. زين اشو هاي صارت خيسة هنا، درس مي. زين ارجع التبابة، ارجع. هاي ماكو هنا شي. ضبطنا كل شي تقريبا. طلعت انا كنت حاب اطلع صبحية، ما احب اطلع بالليل، بس الظاهر هو جابرني انه اطلع بالليل. بس السؤال اللي يطرح نفسه ويتمرغل بالقاع يا جماعة، شلون اقدر اشغل هاي السيارة؟ هسه منا عرفنا انه هذا نفتح الباب، منا نقعد، ايوه بعدين نسد الباب، حلو. بعدين نقول الله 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 راح تشتغل هاي شكلها، بس شوية يادلها شنو؟ انا ما شايف هيك شيء. يادلها فيوزات عم اضبط لها شوية، اجيب لها نارية بس ما. زين هنا شكو، هنا ما تشيكت. حلو هذا بيتنا الظاهر يا جماعة او خرابتنا، شي بالحالتين. عمو افتح الباب شوي، هذا هاي ينسحب منه. okay take take. ايه شوف، تقدر تبندج بيها. شوف يا جماعة اللعبة بيها انا دا احس بيها هيجي زومبي. انا شفت بالاستعراض زومبي، شفت AK. هاي شنو؟ اكو اشياء غريبة باللعبة. ولك هاي شو تسوي بيه؟ يا جماعة غلسوا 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 على الاشياء اللي تشوفوها، يعني اكو اشياء تشوفوها ما يحتاج تعرفون شنو هي، يعني من تكبر. طبعا حطبق هنا بس اشرب مي لانه قام يوصوص عندي. انزل عمو انزل. انا جبت قوطية هنا. يابا بابا. اشمر بالشارع، اهم شي تشمر بالشارع. اشمرها. رجع هاي. انا هاي بعد ما تنسد لعبة نفسي. لسه مشينا 3 كيلومتر، شنو اللعبة نفس هذا؟ هلا انكسرت الجامة مبينة والله. احسن خلي برد الهواء. دا اشوف شي اخضر هناك يا جماعة، ما ادري شنو هذا صراحة يعني. والسرعة انكسرت السيارة، مشيت على 40 انكسرت الجامة. اكو شغلة يا جماعة، واخيرا يا جماعة اخيرا. الله يا معود، شنو هاي صار؟ شنو هاي؟ هلو، وانا قلت ولا يحطوا لي. دقيقة بابا دقيقة. خذ عليك سحاب اللعنة. زومبي شي سحاب. انا اطفي السيارة. هاي ولك لا لاصت. ثواني ثواني بس عمو دقيقة. تعال لك، مو بالباب تضربها يا ول. هاي شنو هاي؟ بعد تعال بوسيني. لا هاي معجبة، هاي مو زومبي صراحة. حلو يا ويلي، هم سايبه والله. اني هاي السايبه حبيتها يا جماعة، اني هاي السايبه حبيتها. ظاهر راح اخذ قطع من سيارتي واحطها هنا على ما يبدو. اي توكل. شوف اني اشك انه هاي اللعبة يعني هي تختيمها لحد ما وصل 50 كيلومتر، فحظل اني اعدل على السيارة مالتي، يعني كل ما امشي كم محطة انزل اعدل على السيارة وامشي لحد ما اوصل 50 كيلومتر راح يقول لي خلص اللعبة خلصت. هي هذا اللي اشك بيه، بس راح تبين اذا لقينا محطة تلخ بعد كم كيلومتر فتكون سالفتي صحيحة 100%. والمفروض المحطة الجاية يعني يعطيني شنو اكل المفروض. بس وضعيتي احسن، هاي اللشة زينة مضبوطة احسن من قبلها. يعني قلبي وقع عبالي طق فد شي. يلا يا السايبة. بدأت توصل 60، خرب يومها. قافلة. اهي. شنو هاي؟ ايش دا يصير؟ ما ادري ايش دا يصير، اصوات مخيفة. اي حلو، وصلنا المحطة. الله. انزل عمو انزل. يا رب يطلع عن ام سايبة لغ. لا والله هي سايبة لغ، بس كذا اكل ماكو مي ولكم انا انتهيت. الله يعطيكم. حلو، لقينا هنا بطارية جديدة. تقدر تشرب منه عمو، يعني الواحد يقدر يتوازن كل شي يسوي. يسوي شي من هذني. اني اللاعب عندكم خلاص. اكو فد شي يا اما سيارة مركونة على الطريق، اما وصلنا المكان مفيد، يا اما ماكو شي، يعني اكو هيجي احتمال، وهذا الاحتمال اللي انا ما اريد احطه ببالي. هسه شنو هذا الطق؟ انا اريد افتهم، يعني انا سويت عمد الطق هاي الشغله، يعني هي ديزل ماكو، يعني انت تشبين تشتغلين بدون ديزل. وصلنا البنزين، خلينا يعني لو متحمله. بس الحلو هي تمشي 40 بعدها. ايه شبي ما ادري شنو هذا. ديزل ديزل بترول ديزل بترول. تبكي. السلام عليكم لك باوع. حتى انفوي لقينا يا جماعة، ابشركم لقينا سلاح. هذا ايكي مو انفوي. هلا اطلق لك فد 3 طلقات بالهواء. زين شلون ما اقدر اشمره؟ هيك. هذا وين نحطه؟ طيم السايق. نحطه هسه اريد اكل شوية، يعني مو كله شرب، يعني ماكو اكل. والله هنا يا جماعة خلاص الواحد يعيش سعيد. عمو شخ اليوم انا حخليك تتهنى يا حبيبي. اليوم انت انا شوف خلاص يا جماعة، يعني هسه احنا فهمنا اللقطة مال اللعبة، انه احنا نعطينا مسافة. هاي المسافة شنو يا جماعة؟ انه نمشي بيها اكبر، يعني كمية اكثر مسافة ممكنة، وبهاي المسافة حاطين استراحات، كل استراحة نحصل بيها اشياء عم نكمل، يعني اشياء للسيارة، اشياء للاعب نفسه، ونشوف يعني اللي وين نوصل. انا ما حكملها لل 50 كيلو متر ولا وانا وصلت 8، بس يعني كانت الفكرة انه بس افهمكم اللعبة. انا اشوفها لعبة صراحة اذا تلعبها ويا جماعتك راح تتونس بيها، يعني ونسة تحشيش، انه تمشون 4 مثلا او 2 تكملون المهام. وهاي احتمال اسوي عليها سلسلة، ما ادري، احتمال اشوف هسه الشركة ابكي اذا اعطوني اياها نسوي عليها سلسلة. فيب يا جماعة الى هنا وصلنا لنهاية حلقة اليوم. اتمنى اذا عجبكم المقطع like، اشتراك، share، وتعليق حلو. السلام عليكم.